أحبابي الكرام، لكم التحية والاحترام. اليوم جيتكم بمجال مختلف، إن شاء الله ينال إعجابه كل إعجاب المستمع الكريم. يوم من الأيام مشيت دهب أمفكرون، وما أدراك ما أمفكرون. أمفكرون حالف تاني ما نمشي ليها، ينهدم بناها وتعدم كل اللي فيها. أمفكرون ما مشيت ليها عديم حق ولا أنا محتاج ليها. أمفكرون حرم كرم الضيف ما فيها. أمفكرون ما مشيت عشان أتدنى على الكائنات الموجودة فيها، لكن شاهدت الكثير وطبقت النظرية فيها. جركانة الموية يا سامعني ب1000 جنيه بنشتريها. يا أخ دي أمفكرون ورا المقابر نحن جينا لها. والله أحسن المقابر ذات لو نحن جينا لها. الليل والنهار تلقانا للعنتنوف داقين في بيار طويلة تحت التراب ساكنين. كان شوف هدومنا التقول مجانين، في عزبتنا دوام قاعدين، ما بوازرننا حتى ولا الشواطين. في الباع تلفونه ب2000، وفي القال مسافر تلقاه براه يشخد دين. غايته حالة عجيبة وحالة تحنن الكافرين. واحدين صبروا، واحدين قاموا كداري متوكلين. كل الطرف اللي وصفتها لكم حقيقة، ما عشان حرب مكرب ومتين. وبعد ده كله رجعنا قمحانين، لا لمينا في مال ولا حد قوة الأخوان فيها ما محظوظين. وبعد ده كله رجعنا قمحانين، لا لمينا في مال ولا حد قوة الأخوان فيها ما محظوظين. ما ود احترامي للمستمع الكريم، حسب الرسول عبد الله العقلي والجسمي. دمتم في أمان الله. كل الجديد والحصري على قناة الطايف محمد حسين، على قناة الطايف محمد حسين، على.